ناصر بوريطة خرج طول وعرض في جنوب افريقيا وقال لتيا ربحتينا كرويا ولكن ما عاد ربحناش سياسيا، حيت جنوب افريقيا ديما ضد المغرب والصحراء المغربيه، وناصر بوريطة واقف المهنه. كمل معايا الفيديو حتى الاخر باش تفهم كلشي، وما تنساش دير #الصحراء مغربيه بالبلو تعليق #الصحراء مغربيه، وخلي معاك واحد قلب ومتابعة لهذا الفيديو. clique المتابعة بالرجوله، ما خسر والو. وشوفوا معايا ناصر بوريطة شنو قال على الموقف ديال جنوب افريقيا. ما نعطيوش لجنوب افريقيا اكثر من الحجم اللي عندها. جنوب افريقيا هذه 20 عام باش خدات واحد الموقف سلبي في 2004. شنو وقع من 2004 للان؟ 27 دولة سحبات الاعتراف، رغم التحرك، رغم المواقف، رغم هادشي كاع ديال جنوب افريقيا. نص الاعضاء ديال السادك، اللي هي المجموعة اللي ديال جنوب افريقيا، اللي هي دول ديال جنوب افريقيا، نص فيها.